الكسابة كيصنفو الحولي لثلاثة ديال الأنواع على حساب الوقت اللي تولد فيه، وهذا التصنيف ممكن يختلف من كساب لكساب ومن منطقة لمنطقة. وأول تصنيف معانا البدري أو البكري، هو الحولي اللي كيتزاد في الخريف غالبا بين شهر 9 وشهر 11، كيكون عنده الوقت الكافي باش يسرح ويكبر مزيان، وكيكون حجمه وعمره كبير ملي كيوصل العيد. المازوزي هو اللي كيتزاد في الشتاء بين شهر 12 وشهر 2، وبزاف ديال الناس كيعجبهم يعيدوا عليه حيت كيكون عمره وحجمه متوسط ومناسب لأغلب الأسر. العيدودي هو اللي كيتزاد متأخر في الربيع بين شهر 3 وشهر 6، سموه عيدودي حيت كيكون باقي صغير وخاصو عناية في برنامج العلف باش يلحق يوصل العيد، وكاين اللي كيبقى حتى العام الجاي. باختصار، البكري هو الأكبر والأضخم، المازوزي جا في الوسط ما كبير ما صغير، والعيدودي هو الأصغر في العمر. وفي الأخير تابعوا الصفحة ديالي وما تنساوش تقولوا لي رأيكم وأفكاركم في هذا الموضوع. تحياتي.